الخير عليكم سكرات. بونجور بونجور، جمعة مباركة وإن شاء الله كل شيء في ميزان حسناتكم إن شاء الله يا رب. جيت نبارطاجي معكم اليوم بتي ديجوني تاعي. أنا قلت لكم بلي خاطيني قهوة حليب، دونك أنا مع صباح نوض ناكل. والله عندهم الحق خاوتنا في المشرق، عندهم الحق والله العظيم. ما كاش كيما تنوضي صباح تشبعي الكور ديالك هكذاك اجا، تبداي بحاجه سخونه اون تيزان ولا ومن بعداتيك ديري حاجه تاكليها دي بروتين، لا فيتامين سي، دو كالسيوم، هكذايا باش الواحد يتهلا في روحو شويه. درت هادوك لي رونديل تاع الفلفل، هذاك ساليك بولور، درتو يتقلى شويه في شويه زبده، ودرت له في الوسط حبيبه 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 بيض، ملحتهم جاو بزاف بنان وشابين مام المنظر ديالهم، يعني بيان كي تقدميهم هكذا الصباح يطلعوا لك المورال. فوالا درتهم قلت لكم هكذايا، ملحتهم شويه ودرت لهم شويه حب رشاد. شوفوا حب رشاد يعني حاجه سي المي غوميد هكذايا اللي عندهم نقص تاع الكالسيوم، ولا اللي عندهم هشاشه العظام، ولا المراه كي تروح باش تزيد، ولا شوفوا لي جوي ديالي شحال كيوت. عبالكم كي نكون نحط فيهم نحس روحي راني نلعب بويته. والله هذايا جاي شغل كاكتوس بزاف شباب. يعني ملي كنت صغيره نحب لي بوبي، نحب لي جوي ديالي كانوا دائما جي توجور بريفيري هكذايا، زعما حاجه تاع معنات ولا هذوك تاع بلاستيك. ملي كنت صغيره جيتي كيفاش يقولوا، كنت ربة بيت بامتياز والله. ربة بيت بامتياز. كنت نحب هذاك هو اللعب ديالي، نحب نشبح، نحب نحط حاجه بيان كامل. وقعدت هكذاك حتى وين كبرت. يعني الواحد ملي يكون صغير تقدري تعرفي ولادك ولا بنتك ولا وليدك، تقدري تعرفي ملي يكون صغير كيفاش راح يخرج كي يكبر. فوالا انا جي توجور ادوري لا كويزين، وقعدت هكذاك حتى لهاد اللاج هدايا والحمد لله. قلت لكم فوالا درت معهم شويه زيتون هدايا خضر، وهذاك حب رشاد سي تري بون بور لا سونتي. فوالا ومن بعد كان عندي شويه كيش يقولوا باتي هذاك فولاي بالزيتون، درتو هكذاك دي رونديل، شبحته في هاد لاسيات هاديه جايه كشغل مقله، زعما مقله تاع زعما هادي. درت معاها شويه دي رونديل هادوما تاع الفلفل. انا ما عندي حاجه في الفلفل، مي المسيو إلا دور سا، يحب هكذايا نديرهم له مع هذاك الفرomاج ريجيم هذاك، ندير له مغرفه جو سيترون، مغرفه ويل دوليف، وشويه معدنوس، وحبه سنه تاع الثوم تكون مدروسه بيان، نخلطهم تولي اون كريم. ايوا سي هذا كيجوز به هذاك الفلفل وطوماطي شيتو. انا درت كانت كيف فرomاج ريجيم، ودرت له حبيبه تاع لا فريز. يعني هكذا برك على الوقفه بتي ديجوني هكذايا قبل ما ينوضوا الدراري، كانوا مازال ما ناضوش، ومن بعد على الحس تاع الغوبو هدايا. لي ناضو مساكن. جا عندي ماما قال لي واش نطي بالجمعه، باسكو انا موالفه بالجمعه ندير لا غراس ماتيني بيان، نريكوبيري كامل العيا تاع السمانه. هنا درت شويه، درت ميلونج سالي سكري، درت شويه زبده وكونفيتور وهذيك نوتيلا هذيك صغيره، وهنايا هادو لي سالي دياولي. فوالا كي شغل راني نلعب بويته. هذاك الخبز تاع التوست شحال بنين، كي تروحوا تخيروا خبز تاع التوست تخيروا هذاك اللي يكون طري بزاف باش يداين لكم، يقعد لكم في ما تاكليهش تمتم يقعد لك. درت هذاك الجو تاني تشينا وشويه غرنادين، ما درتش سكر، يعني لا غرنادين ديجا راهي بزاف سكري. درت هكذايا واحد زوج مغارف كبار وتشينا. فوالا درت ان جو دورانج، وهاوليك بتي ديجوني ديالي. فريتها وما طيبتش الفطور باسكو كنت معروضه للفطور، كنت عندي عرس تاع لانياس تاع حبيبتي. فوالا غير كمل بتي ديجوني ديالي، خرجت رحت لاكوافوز وشريت شويه ماكياج شويه كوسميتيك. كنت عارفو كنت مخصوصه باسكو شتو كي يخلص كيما القضيان يخلص كلش على ضربه، الماكياج كي يخلص على ضربه، لي ديترجون كي يخلصوا على ضربه، القضيان كيف
أيا رحت شريت تمتم، ديت معايا ماليكو. فوالا شريت هاد الكوزميتيك هدايا، شريت شوية من كل، شريت فيرني، شريت واحد في النيود وواحد في الغرونا، شريت هاد النوت هدايا هايل. كي ديريه شغل ماكيش دايره كامل، هايل يبان لابو ديالك. شريت هاد الغسيل هدايا بورجوا راهو داير حاله، دوك نوريلكم لوبسيون لي فيه. شريت الروج على لافغ هدايا في الغوز كلير، وشريت هاد الماغو هدايا اللي لو كان تشوفوا ماما تسود لي. جي با انتيغي نروح للدار به لدارنا، باس وشريت هاد النيود هدايا. ماما ما تحبش كامل هاد لي كولور فونسي، مي انايا خرجت لعمتي الله غالب، عمتي صغيره هاديه، عمتي صغيره صاحبتي، كاش نهار نبريزونتيها لكم. شوفوا هذا شحال كيوت، شحال شباب، لا كولور ميم ديزاين ديالو مرسوم فيه مينوشه صغيره. هذا يغسلوا به الوجه، فيه واحد لو تخو من الفوق تدخلي فيه لا لوسيون ديالك ولا لو جيل نيتوايون بلا ديودورون. شريت تانيت واحد ستيك اني ما لقيتوش هنايا، ما لقيتوش، مانيش عارفه اسكو انا ما رفدتوش ولا هو ما عطاهوليش. ما انا ما رفدتوش باسكو ما لقيتوش في لا ليست تاع التيكي تاع لاكاس. هاوليك هذاك الغسيل اللي قلت لكم عليه، شوفوا في هاد لوبسيون لا بروس ديالو تاع جوستا، تطوال وتقصر. كي تطوال دير لكم لي في هذاك تاع لي في تاع شفارتين تاع باربي يجوا طوال ورقاق، وتقصر وتخشن دير لكم هذاك لي في تاع الفوليوم الكثافه. هنايا كنت نخير واش راح نلبس، جيزيتي اونتر هذوك كيش يقولوا لهم هذوك لي دو تونو. مع الاخر لبست هذيك لا بيج بالنوار، ومن بعد رحت فطرت لتماك وشربت قهوه، وعاودت دخلت نجري للدار، دخلت نجري لماش للعشاء. لازم انا جوغي دو نطيب عشاتي قبل ما نروح. انا يا كيما قلت لكم الجمعه مربيه ونهار قصير ما فيه والو يعني هكذايا. جيت درت شطيت حاجات، حطيت لي كويس ديالي يتحمسوا في مغرفه كبيره تاع الثوم وشويه تاع البصل. هي شطيتها نورمالمون تجي غير بالثوم، كي تجي شطيتها دي فلفل كحل كبابه والكمون. انا الكبابه جادور لو غو تاع الكبابه في شطيتها ديالي سواء تاع اللحم ولا تاع البولي. قلت لكم فوالا درتهم يتحمسوا شويه، زدت لهم هذيك الحميصه هذيك باش تتحمس معاهم فيكو كانت كونجلي. فوالا جيت نجري، درت انايا 2 مغارف تاع الماء باش ما يتحرقوليش لي زيبيس، وخليته يتحمس بيان. انايا نطيب الدجاج ديالي في التقليه، يعني تقدري تقولي نص، ماشي تقدري تقولي نص الكبير تاع الطياب يطيب لي في التقليه، ومن بعد نمرقو بشويه ماء سخون باش ندير الفلفل العكري ديالي. درت تاني هنايا شويه راس هكذا، راس مغرفه تاع القهوه تاع فلفل داريس الحروريه، باسكو يطلق المروريه لو كان تحمسوه به. فوالا هنايا طابت شطيطها ديالي جات بنينه الله الله. عشيت المسيو، ومن بعداتيك جا مالك وقال لي ماما ناكلوا الدجاج وحده وما والفو، موالفه ندير لهم منو. تسمى هاد الخطره شطيتها برك جاتو بيزار. قلت له يا وليدي واش ندير لكم دوكا، خممت ايا قطعت حبه بطاطا وزدت زكيت هذيك شطيتها ديالي بلي بوم دو تير. فوالا هنايا كيما قلت لكم زدت البطاطا، زدت لها غليه، اسما طابت البطاطا وعشيتهم، ولات لهم شطيتها بطاطا. فوالا هذه هي. ودوك نوريلكم الحلوه اللي دارتها لنا نزيهه اختي. واش راح نقول لك، بالبركه عليك، بزيان السعد ان شاء الله تنغرسي كي الورده في دويرتك. اسيا مبروك ما عملتي، تفرحي ببناتك وان شاء الله العقوبه لنسيم. فوالا هذا الكريوش ترباوه مع لاتاي، وداروا لنا واحد الفطور. واش نقول لكم، ما قدرتش برك جو بوفي با فيلمي باش ما بور نو با جيني الناس. داروا هذاك الطعام تاع الزمان اللي يريح بالمزهر والقرفه. يا ودي سيتي ان ديليس، ما واش نقول لكم. داروا كلش بالطبع وفكروني في العراس تاع زمان. واش راح نقول لكم، هذاك الطعام كيما قلت لكم يريح بالقرفه القرفه والمزهر. اون صوص بيض الله الله، والناس كامل فرحانين مع العروسه. العروسه كانت بزاف شابه ولا غير باغبي. شوفوا العرايس يطيح عليهم ربي واحد النور، يعني ما شاء الله كانت بزاف شابه. نزيهه الف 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 مبروك،
وإن شاء الله ربي يعمر حجرك بالبنين والبنات وتعيشي كيما راكي حابة نتيا tu es plein d'ambition. إن شاء الله ربي يعطيلك على حساب قلبك وبالبركة. ألف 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 مبروك والعقوبة اللي مازالوا إن شاء الله. بقيتكم على خير ومع السلامة.